انتو كنتوا السبب. مش من حقكن توقفوا القاضي بيطار يكشف الحقيقة. كلنا بندعم القاضي بيطار. إذا هالمرة ما كنا حد القضاء النزيه الشريف المتمثل بالقاضي بيطار، ما رح يكون في عنا أمل إنه يكون لأول مرة في عنا حقيقة وعدالة. إذا طار التحقيق رح تطير الحقائق وتصير بمهب الريح. إذا طار التحقيق يعني بنتنا انقتلت مرتين. كفى.